أعرف مين ورا هالحكي اللي طلع علي بالحارة، وهلأ ما بعرف. صدقيني ما بعرف. شلون ما بتعرفي؟ مو على أساس أنت الداية تبع الحارة وما بتفوتك فايتة. أنا سمعت بالحكي بس ما بعرف منين طلع. ماشي، رح أصدق إنك ما بتعرفي، بس بدك تجيبي لي الأخبار. وهلأ مو أنا اللي بسكت عن هيك شيء. حقك يا خانم، حقك. حسابي رح يكون عسير مع كل مين جاب سيرتي بحرف زايح هالقد، لكن أنا ينحكى بعرضي وشرفي. أنا؟ أنت أكبر من هالحكي يا خانم. بتوصلي على لساني هالكلمتين لكل نسوان الشاغور. تفضل. يلي بيجيب سيرتي بمنيح أو بقبيح لا يلوم إلا حاله، واللي بيخالف هذا الشيء رح قص له لسانه لو مين ما كان يكون.